السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت لكم الإخوان والأخوات، كنعاود نأكد على لأن شي إخوان داروا لي الملاحظة في الخاص بأنني كنهضر على الأخوات، مع أن بالعلم كاينين دابا تبارك الله وصل عن بي رجال اللي ولاو دي شاف ريستورون اللي كيحبوا الطبخ واللي كيتفننوا فيه. دونك جيت لكم اليوم بواحد لا غوسيت، واحد الطبخه. غتقولي انت ديما في داكشي ديال لي ريستورون، عالم لي ريستورون. انا ما كنمشيش بزاف لي ريستورون وما كناكلش بزاف، اللهم من الاحسن كنفضل نشوف شنو انا درت وشنو طيبت بعينيا. ودونك اليوم درت لي انا جبت لكم البولي كي اف سي، الدجاج ديال كي اف سي، داك الدجاج المقرمش كما كنقولوا له بولي كي اف سي. Donc je retraduis. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va faire du poulet KFC. C'est ce qu'on mange chez KFC, ce qu'on mange chez les Indiens. Moi, c'est dans les restaurants. Moi, j'aime pas donner à mes enfants et j'aime pas manger tout ce qui fait déjà. Donc, on commence. J'ai pratiquement 800 grammes des blancs de poulet que j'ai coupé de cette manière finement, parce qu'il faut absolument, je reprécise, il faut que ça soit coupé finement comme ça, comme des mini filets. Peu importe si la taille n'est pas la même, de toute façon c'est comme ça quand on le mange chez KFC, les tailles sont différentes et c'est ça ce qui rajoute son charme. عندنا هنايا صدر ديال الدجاج مقطع بشرائح رقيقه جدا. الهدف من انه يكون مقطع سميتو في الطياب، ما كيبقاش من الداخل ميه وما كيجي مقرمش. عندنا يعني 800 غرام تقريبا ديال البلون دو بولي ديال الابيض الدجاج. عندنا هنايا الدقيق اللي كنفندو فيه. عندنا هذا سمحوا لي نمسح يدي لحقاش قصت به الدجاج. عندنا هاد سميتو لي سيريال، هادو اللي كياكلوا الدراري اللي كيفطروا بهم، داك الكورن فليكس. كنشدوه وكندقدقوه حتى كيولي هكا داير، حتى كيولي صغير مقرمش. عندنا جوج بيضات، البيض ديال الدجاج ديالي جو بريسيز بيض بلدي. عندنا جوج تومات. عندنا شويه الزعتر، انا غتلقاو اكثريه الزعتر بزاف كنديرو في الكوزينه ديالي. عندنا معلقه صغيره ديال السكينجبير. عندنا معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الثومه وجوج فصوص الثومه طبعا مع الثومه. وعندنا معلقه صغيره ديال الكركم. وعندنا معلقه ونص ديال النشا المايزينا. وعندنا ياغورت ناتور، ما يكونش فيه السكر، ناتور يعني دانون طبيعي، يعني ياغورت طبيعي، يعني ما يكون فيه بلا سكر، ما يكونش فيه سكر. عندنا هنايا لا موتارد، الخردل. وعندنا هنايا صوص الصوجا. وعندنا هنايا الحامض. Je retraduis. Donc j'ai un peu de farine pour faire à la fin pour confectionner mes KFC. Ça c'est que à la fin. Et j'ai du cornflakes, 2 œufs de ferme, je le reprécise. Et un petit peu de thym, une demi-cuillère, une petite cuillère d'ail, 2 gousses d'ail, un peu de paprika, un peu de curcuma, un peu de poivre. Ça veut dire, quand je dis un peu, c'est une petite cuillère de chaque. Une petite cuillère de poivre et une petite cuillère de gingembre. Si vous avez du gingembre frais, c'est encore meilleur. Une cuillère et demie grande, une cuillère à soupe grande et demi de maïzena. Une petite cuillère de moutarde, un peu, vous allez voir à peu près, on va dire 5 ml à 10 ml, entre 5 et 6 ml, allez, de soja. Moi je mets par rapport au goût, le soja ça reste au goût, un peu de citron. كما قلت لكم الصوجا كتبقى على حسب الذوق والخردل كيبقى على حسب الذوق، هذا هو المهم. دونك انا قلت لكم الدجاج ما درتش فيه الملحه لحقاش كندير فيه الزنجبيل وكندير فيه الملحه والحامض وكنحكو بهم. دونك الا كتشوفوا هنا، الا غتقربوا غتشوفوا حبات الزنجبيل، شفتوهم هنايا. دونك كندير لي الزنجبيل، ما غنديرش الملحه. من نتوما الا ما كديروش الطريقه ديالي ديروا الملحه. دونك شنو كنديروا، غادي نوريكم لحقاش انا كنفضل انني نخلط الخليط مع بعضياته وعادا سميتو عادا. دونك كناخذ المايزينا، كناخذ هادو كاملين
وكناخذ انا كندير معلقه، يعني تقريبا نص معلقه ديال لا موطار. وهنا حسبوا نتوما قولوا تقريبا 2 المعلقات ديال السوجه، 2 المعلقات وافين ديال السوجه. دونك جو راجوت tous les ingrédients dans de côté. aussi le yaourt nature. دونك كنزيد هو دانون حتى هو كما كتشوفوا. Vous me posez des questions hein, si vous n'avez pas compris, parce que moi je bascule entre le français et l'arabe, c'est pour faire pour que tout le monde puisse comprendre et pour que tout le monde puisse profiter. Je rajoute les gousses d'ail. Je râpe mes gousses d'ail. Oui. Donc je rajoute l'ail. Voilà. C'est facile. Et je rajoute mon citron. Le citron, voilà, une grande cuillère. Et tout ça. Je déteste le bruit, je suis désolée. Je mélange tout ça jusqu'à ce qu'il devienne homogène et bien mélangé. Donc غنخلطوا هذا الخليط كامل حتى يولي متجانس مع بعضه، يعني متجانس جيدا جدا ياك. اللي ما بغاش يستعمل الدو، ceux qui veulent pas utiliser leurs mains c'est leur problème, il y a pas de souci. moi je sais que il y aura comment. et كنخلطوا هذا الشيء كامل مزيان، كلشي هذا الشيء كنخلطوه هكا. وملي كنخلطوه مزيان كنخليوه مع بعضو لمده 1 ساعتين. انا الا كنتو غتغداو به ديروه مع ديك جويه العشره وخليوه، كنتو غتعشاو به ديروا 1 ساعتين وخليوه مزيان حتى يرقد ويشرب، وغادي يجي يرطب وفتي بواحد الطريقه عجيبه صراحه، روعه كيجي. دونك فوالا، يعني ما بغيتش ندير لكم الطواجن، ما باغاش ندير داكشي، كلشي تبارك الله كيعرف الطواجن، كلشي كيعرف يطيب الكسكسو، كلشي كيعرف. نختلفوا ننوعوا واحد شويه. دونك غنخلي هذا الشيء ومن بعد لمده ساعتين غندير عليه الفيلم اليمونتير، ومن مده ساعتين ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ندوزوه هنايا في 3 وكيفاش كيجي في الاخر. je le laisse mariner pendant entre 1 à 2 heures et au frais bien sûr. Je mets un film alimentaire, je le laisse se reposer et après je le récupère et je vous montre après la suite comment on fait pour les faire passer dans ces 3 ingrédients. Et ben on se retrouve tout à l'heure. Voilà. دونك البيض ديالنا ها هو خلطته. هي في الصراحه راه خص يكون هكا، يعني بالتتابع الا غديروهم غتحطوهم هكا. دونك غادي نشوف واش سخن. هذا راه هو سخن، غنزيد شويه باش يسخن اكثر. كناخذو هكا الدجاج ديالنا وكندوزوه في الطحين مزيان، كندوزوه في البيض ونعاودوه نفندوه مزيان هذا، وكنحطوه نعاود معكم وحده اخرى. هكا دابا ما غنديرش كلشي، وتقدروا تبيتوه حتى الا شات لكم تبيتوه في هذاك الشيء ديالو، في ديك العطريه ديالو تخليوه. دونك راه غندير 5 د الحبات ولا 6 لينا. كنبغيش انا نكثر، واخا كتشوفوا هكا كندير لهم داك يعني كيكون سميتو. غنوريكم باش غنرافقوا بواحد السلطه صحيه ورائعه، سامبل لي سامبل دو ناتور. وهنا
غنحاولوا نلصقوهم مع الجناب هكا باش يجي مقاد. هذا راه الكورن فليكس كنرجعوني تما باش ما يضيعش، يعني الكورن فليكس بلا من نتوما طحين نخليوهم يتقلاو مزيان ونعاودو نرجعو ان شاء الله. دونك ها هما هادو شو وغادي نوريكم شنو نديرو معاهم. الاخر اللي كنبقى ليا اللي كنت قلت لكم نخليه من بعد ونديرو، شديتو قطعتو على هاد الطروفه هكا وصوبتو كي هذا هو ديال KFC بحال هكا، ولا كنديرو بحال على حسب الشكل كيبقى على حسب كل واحد ولا الاختيار ديالو. انا كنرافقو بالكيتشاب ولا كنرافقو بان صوص با امبورط نتوما اللي بغيتو. درت انا لا صوص همبرغر، وكون كانت عندي الهريسه كما قلت لكم ماذا بيا كندير الهريسه كتجي عاوتاني سي بلو بون، كيجي عاوتاني واحد لوغو ديفيرون. Donc comme j'ai dit là le reste je l'ai coupé en petits morceaux, je l'ai fait comme ça de cette manière et je l'ai accompagné avec deux sauces ketchup ou harissa, peu importe ce que vous avez, puis une sauce blanche, ce que vous aimez. Les sauces ça reste, ça dépend tout enfin selon les goûts en fait les sauces. كنشدوهم انا اش كندير لهم يعني في طريقه التقديم، نتوما عندكم نتوما يعني الاختيار، نتوما حرين في الاختيار. انا كنرافقهم يعني بواحد سلطه صحيه فيها الموتزاريلا كنت باش نوريها لكم، فيها الموتزاريلا، فيها الكركاع، نوا دو بيكون، ندير فيها الكرومبوري، دي بوم، طوماط. نديرها لكم شي نهار ونديرها لكم. وكندير فيها واحد لاصوص بلو فينيغرو بالزاميك، يعني كنديرها بواحد الخل ديال بحال وداك الفينيغرو بالزاميك ولا بالخل ديال التفاح. المهم شي نهار نوجدها لكم ونوريها لكم. هي باش كنقدمها هكا، ومن بعد تقدروا اوسي انا بنتي الصغيره كيعجبها كنديروا ليها همبرغر، هذا لو ميم بولي KFC كنديروا ليها همبرغر. دونك فوالا فوزافي عندكم بزاف ديال الطرق كيفاش تستعملوهم، كيفاش تقدموا عفوا، وكل وحده تفنن في الطريقه ديالها، كل وحده وشنو كدير. انا دابا غنحط لهم طبيصلات كل واحد هكا يعني تبصيلو، وانتم كل وحده كيفاش غتفنن كيفاش غتحطوا في الطابله وداكشي. دونك كما قلت لكم خصوصا خليهم يرتاحوا مزيان سميتو، هو اللي كيعطيهم واحد. بغيت نقطعو معكم ولكن دابا رمضان شفتوا كي كيجي من الداخل كيتقطع سهل، شفتوا هانتوما، ولا كيعطي واحد القرمشه زوينه لداخل وكيجي بحال بولي KFC فريمون. انا اللي ما عنديش واللي ما زدتوش مولفه كنديرو وكيعطي واحد البنه زوينه هي الهريسه د المغرب. الهريسه لاغيسه ما عنديش انا، الهريسه د المغرب كيجي فيه روعه صراحه. دونك الا عندكم الهريسه زيدوا شويه الهريسه فيه ملي كتكونوا كتخلطوه. دونك غادي نقول لكم ما تنساوش جيم ولايك واشتراك، و on se verra inchallah في la prochaine étape inchallah في une autre recette, une autre idée, une autre tout. Donc n'oubliez pas j'aime et abonner pour que toujours vous aurez des nouvelles et de nouvelles choses proposées for me. Voilà, donc salam alaikum. وكما قالوا لي شي بنات لاحظوها في اي فيديو وتبارك الله عليا.